السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اتم الصحه والعافيه. انا رجعت مع المشة اللي عندي، القطه وليداتها بعد ما كبروا شويه. جيت نشارك معكم واحد الحاله صراحه ما عمرني شفتها في القطط. هاد القطه عندها جوج وليدات، واحد صغير ما كيتزادش. هو دابا تيتحرك وتيلعب وكل شيء، ولكن ما كبرش بحال الاخرى كيف كتشوفوا في الصوره كبرات، وهذاك بقى الحجم ديالو صغير. ما عرفتش صراحه هاد الحاله هذه ما عمرها دازت عليا، ما فرطيش يعني. جاني الحجم ديالو صغير بزاف مقارنه مع القطه الاخرى. ما عرفتش شنو هاد الحاله، الا كاين شي حد عنده شي معلومه شي حاجه يفيدني بها. وهو صراحه تياكل دابا، تيلعب تيجري وعويناتو كبار زويون، ولكن الحجم ديالو صغير. دير بحال الشكل ديال الاقزام ديال القطط. ما عرفتش واش كاين فيه الاقزام ولا لا. ولكن هاد الحاله هادي عندي دابا، ما عرفتش صراحه، اول مره نشوف قط بحال هكا. هما الفنا القطط يعني كلهم تيكبروا، غير اللي كان مريض. شي واحد اللي تيكون مريض مثلا تيكون تيكحب تيعطس عينيه معمشين شي حاجه بحال هكا، تيكون ضعيف شويه تيكبر، ولكن تيكون ضعيف. هذا لا، هذا ما مريض، ما فيه عمش، ما حتى حاجه، ولكن صغير. الحجم ديالو بقى صغير ما كبرش. الصراحه ما عرفتش، انا جاتني غريبه، حاله نادره. انا صورتهم لكم دابا بعد ما كبروا، راه خرجتهم من البيت دابا، راه كيلعبوا على برا. ما بقاش كتخاف عليهم بزاف منا. دابا راه كنقيسوهم، كنلعبوا معاهم، كنعطيهم ياكلوا، كنعطيهم الحليب. ايوا الحمد لله راهم بخير وعلى خير. جيت غير نشارك معكم هاد الحاله هذه. ما عرفتش واش فايت لكم شفتوها، واش فايت لكم واش عندكم عليها شي معلومه، فيدوني. حيت صراحه انا بالنسبه لي اول مره نشوف يعني قط هكا قزم كتقولوا قزم ما تيكبرش، بقى في الحجم ديالو هكا. ما عرفتش واش باقي غيكبر واش ما غاش يكبر، ما عرفتش والله، ما عرفتش، الله اعلم. المهم الاخرى راه كتكبر، راه هي باينه لكم في الفيديو، ديك اللي فيها الصفر راه تتكبر، وهذاك الاخر راه باقي في الحجم ديالو صغير. ولكن هانتوما كيف كتشوفوا راه كيلعب وكيرضع وكياكل شي عادي بحال اي قط صغير. ايوا المهم انا نخليكم ان شاء الله مع الفيديو، تشوفوا لي تلعب معاهم وتشوفوهم تيلعبوا وتيرضعوا، ونتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم.
نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم ويعجبكم القطيطات، وتعطيوني رايكم في هذاك القط الصغير اللي مكيتزادش، وتعطيوني نصائح، وتعطيوني يعني الا كان عندكم شي معلومات عليه، واش فعلا كاين شي قطط بحال هكا يعني اقزام صغيورين. ونتمنى ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، وما تنسونيش من لايك وبارطاجيو مع احبابكم واشتراك القناه. وشكرا جزيلا على المتابعه، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.